عليكم. اليوم ختام مباريات دورة بطولة كأس العرب. بعد 10 دقائق تقريبا لعبت مباراة السعودية والكويت، العفو، السعودية والإمارات لتحديد المركز الثالث والرابع. الساعة ب5 نهائي بطولة كأس العرب، وحسب توقعاتنا، إن شاء الله توقعاتنا ما تخيب، لأن هي مبينة، يعني الفريق اللي عنده المؤهلات ياخذ البطولة واضح، بس على أرض الواقع هي راح تكون مباراة جدا قوية، منافسة عالية، وفرق اثنين هم متأهلين لكأس العالم، المغرب والأردن. فحسب توقعاتي 70% للمغرب و30% للأردن. ننتظركم الساعة ب5 لبطولة نهائي كأس العرب بين المغرب والأردن. تشاو.